لأن المربي الحق هو ذاك الذي يؤمن أن الكل قابل للتربية وأن الكل قابل للنجاح، ولأن هناك شريحة من المتعلمين تعاني من الإفراط في الحركة مما يجعلها محل توبيخ وعقاب ولا مبالاة تدفعها إلى بناء علاقة عدائية بالمدرسة تؤدي بها إلى الفشل المدرسي. لهذين السببين ارتأى إطار الإشراف التربوي بدائرة الزهراء الاهتمام بهذه المعضلة، فتم الاتصال بالسيدتين سماح عباس الأخصائية النفسية وسندس يعيش المربية المتعددة الاختصاص، فكانت هذه المداخلة لمدرسي السنوات الأولى والتحضيري ولثلة من الأولياء. يعطيك الصحة مدام ماهر. أنا اليوم عندي شرف اللي هي استدعتني باش نقدم المداخلة هذه. صافي لونتون خدمنا سارتان طون مع بعضنا في الأموال. احنا نخدموا باش نعرف معناها المكان اللي نخدموا فيه. نخدم في الوحدة الجهوية للتأهيل، هي وحدات بعثتها وزارة الصحة تابعة وزارة الصحة. تتكون الوحدة هي من فرق موجودين في كل ولاية، من فرق متعددة الاختصاصات. عندنا طبيب منسق، عندنا أخصائية نفسانية، مربية مختصة في تقويم النطق، وأخصائي في العلاج الطبيعي، وفما كيلكو جونيتي فيهم أخصائي اجتماعي وممرض. وفما يونيتي بيلوت معناها الوحدة النموذجية في منوبة تبع معهد العالي لتكوين مربي متعددي الاختصاصات. اليوم باش نقدموا مداخلة على لو تروبل ديبيراكتيفيتي ديفيسيت اتونسيونيل. هو مداخلة بالفرنسية مي بون باش نحاول ما نكونش تري اكاديميك، دونك نحكيو أكثر بالعربي. هو سي ان سيندروم هذايا إذا كان نجمو نقولوا ميديكال معروف بالهاش تي دي ا، هما الأطفال مفرطي الحركة بصفة مرضية. وهنا باش نقدموا معناها الفرق بين صغير مفرط الحركة معناها اجيتي توربولون عادي والا تكون حالة مرضية. بالطبيعة نبداو المداخلة نتاعنا بتعريف عام عرفته معناها حسب الجمعية الأمريكية للطب النفسي. Le trouble déficitaire de l'attention avec ou sans hyperactivité, donc tel que défini par le DSM-4, c'est un désordre neuropsychiatrique et une pathologie fréquente touchant 4-5% des enfants de 6 à 12 ans. Les صغيرات إذا كانوا يحملوا 6 à 12 ans, ce sont des enfants scolarisés. اللي يقراوا من سنة أولى حتى سنة سادسة، وبيان سور ça touche 3 à 4 fois surtout les garçons. الحالة هذه نراوها أكثر عند الأطفال الذكور et dans une moindre proportion les adolescents et les adultes. بصفة أقل عند المراهقين والإيفولوشن نتاعها يمينين في اللاج أدولت. بيلزمنا نفرقوا بين معناها الطفل المفرط الحركة بصفة مرضية كما كنت نقول، وإلا معناها أقل حدة في الحركة نتاعو. دونك هذاك علاش يلزم التشخيص يكون حذر للغايه، وبيان سور من طرف ميم با معناها ان ميدسان جينيراليست، لازم يكون ان بيدوبسيكياتر والا نوروبيدياتر. يلزمنا نتفاهموا الافراط الحركه في العمر ما قبل الدراسي، معناها ابخي من 3 حتى ل 6 سنوات. ونستغرب كيفاش عام ونص كما المثال اللي عطاه يوسف قبيل يكون عنده تكون طفله معناها عندها افراط في الحركه. يلزمنا نتفاهموا صغير عنده افراط الحركه والى باسيون انفونتيل كورون، معناها الصغير اللي عنده لي سباسم دو سونغلو يتحرك برشا ينقز برشا. هذيكم بيان سور افون لاج سكولير يلزمنا نتفاهموا وراو نتفاهموا حاجه الصغير سي ان بوزوان معناها ناتوريل، حاجه طبيعيه للحركه. وجوست نجبد هنا مثال كما قال سيوس قبيلي، الصغير وقت اللي لي زونفون تبدوي وقت اللي هو يحب يقدم واحنا نشدوه بالاحبال. اكزومبل معناها سامبل برشا صغار، انهم صغار كي سون تري اغريسيف اللي يربيو عدوانيه كبيره في l'adolescence ولا لاج ادولت. سو سون لي زونفون كي بريزونت دي هانديكاب موتور، معناها عندهم اعاقات عضويه. علاش؟ خاطر صغير
وقت اللي يتولد عنده معناها ميل طبيعي للحركه، هو يطلع فوق الكراسي، هو يحب وبيان سور يتروف دي استراتيجي، هو تحت الابناك باغ اكزومبل il touche à tout. واحنا اش نعملوا الصغار باغ اكزومبل لي بورتور دونديكاب موتور اللي ما ينجموش يمشيو كيما نقولوا قاعد يشوف بعينه وما ينجمش يمس، دونك عنده الرغبه باش يكتشف المحيط نتاعو، الرغبه باش يمس هذيك تضمحل سينون غفولي معناها غفولي، وبيان سور باش يكون رد الفعل نتاعو العدوانيه اي سون تري اكتيف. وهنا معناها حتى في البراتيك كلينيك نتاعنا كان نجيو نشوفوا نرجعوا لي زونتيسيدون ونرجعوا للانامنيز نتاع مع الولي، معناها المعلومات اللي ناخذوها من الولي جينيرالمون صغيرات كي سون ايبر اكتيف والا اجيتي معناها دو فاسون انسوبورتابل خاطر سي ريلاتيف بارابور او بارون، نلقاو من صغيرات اللي هما اناج معناها بريكوس مثلا عام ولا دوبه بدا يمشي صغير ويكتشف يربطوه باش ما هو احنا نخافوا باش ما يمسش باش وهو يربطوه باش ما معناها سي ان فيكو كي اغريسيف وبيان سور سا ديفلوب فرستراسيون شي لونفون. دونك قبل 6 سنين لازمنا نتفهموا صغير قد ما نعطيوها اسباس، راهو مش فايده نكثروا لي جوي ونكثروا الحاجات الغاليه، يسوفي نعطيه هنا الاسباس، نعطيه حاجات كي معناها اللي متوفرين في الطبيعه، تحط له رمل، تحط له صلصال، تحط له تعطيه شويه ماء، هكا حاجات هذيا باش الصغير يبدا ايبانوي ومتفرد، مش بالضروره اون لو كومبل بار لي جوي وكي سون تري شير. دونك وقتاش نبداو نحكيو على هايبر اكتيفيتي HTDA هايبر اكتيفيتي افيك ديفيسيت اتونسيونيل، وقت اللي لي سيمبتوم معناها لاجيتاسيون نشوفوهم لي سيمبتوم دون فاسون ديتايي persiste au-delà de 7 ans معناها à partir de l'âge scolaire. صغير ما يقعدش على الكرسي، انت تقول له كونسيني ما يفهمهاش، تحطه باش يقرا كل شيء يتفكروا وقتها، حتى كي اون لوبليج باش يقعد تلقى في سوتورتي، حرك في ساقيه، حرك في يديه، عنده كذا ايتترا. اون فا ديفلوبي سا ابري. بيان سور لازم زاده البيرسيستانس دي سيمبتوم au moins dans 2 environnements. دونك مادام انت قلت استغربت ولدي كيفاش قاعد ساعه ونص ما يتحركش وقاعد tranquillement. Donc dans 2 environnements il est hyperactif quel que soit في الدار في المدرسه في الجاردوري سكولير في دار مامين سي رياكسيوني. دونك ça se voit que c'est réactionné خاطر peut-être معاكم peut-être فما une réaction mal comprise معناها لو كادر éducatif. إذا كان يقعد افيك ساعة ونص مع بسيكياتر وقاعد tranquillement يصور ويخدم ويفي سي تاج، دونك هنا ديجا c'est un bon signe pour éliminer le syndrome de HTDA. Bien sûr il faut que l'enfant ما عنده حتى بروبليم d'ordre médical, épilepsie type épilepsie, encéphalopathie, troubles psychologiques, divorce, des conflits au sein de la famille, divorce, décès اللي ينجموا يأثروا على الصغير. نعرفوا خاطر الصغار il déprime d'une autre façon. الكبير كيف comment il déprime يشد تركيزه يولي يبكي ما ياكلش، trouble de sommeil, trouble de معناها refus social، ما يمشيش يخدم. الصغير il déprime d'une autre façon, il déprime par l'activité, par l'hyperactivité. Donc أول diagnostic احنا en tant que مثلا je parlais en tant que psychologue نبربش نشوف ما نخممش directement في الHTDA، نشوف ماشي حاجة qui provoque chez l'enfant des symptômes de مثلا d'agressivité، فماشي حاجة qui est عاشها صغير par exemple un décès, une perte, un deuil, etc. Donc يلزم صغير en plus عنده حتى déficit intellectuel معناها il développe une intelligence tout à fait normale, il n'a pas de problème visuel ni auditif et il n'a pas de difficultés familiales. يلزمنا نعرفوا زاده pour différencier entre un enfant turbulent ou un enfant qui présente un HTDA, la souffrance réelle. Réellement le parent d'un enfant hyperactif est en état de souffrance. فما ألم حقيقي معناها وقت اللي يقول لك نعرفوا احنا صغيرات حتى en tant que parent صغير hyperactif il provoque le rejet، يفدد هاو منها يقلق ياسر معناها حتى notre propre enfant معناها
plus du temps pour les autres enfants. Voilà, un enfant en classe اللي هو يقوم معناها تمشي كامل نتاع الدرس يتبدل يتقلب يقوم يضحك يقوم ينقز معناها ما ياخذش حتى اوتوريزاسيون يقوم يخرج. عندكم اكيد راهو لي زيكزامبل سون مولتيبل. Donc un enfant qui est hyperactif c'est un enfant qui provoque le rejet. معناها يقلق برشا ولو بارون il est en état de souffrance. معناها يقول لك راني ما عادش نجم. معناها هنا تو نحكيو comment porter de l'aide aux parents. Vraiment, c'est un enfant qui souffre aussi bien lui que son entourage. Donc, les symptômes cliniques de ce trouble, d'abord l'impulsivité, l'inattention et l'agitation ou bien l'hyperactivité. Certains parlent d'hyperkinésie, الحركية الجسدية, حركية مفرطة. Donc, en ce qui concerne l'inattention, كيفاش نلاحظوها عند الصغير؟ d'abord il prête difficilement attention aux détails. تعطيه حتى باش يصور مثلا باش يوصف لك مشهد باغ اكزومبل ولا باش يحكي لك على حاجه ديما يعطيك اون برو ما فماش هكا لي ديتاي قول له ترى انت تبت في الصوره اش فيها ما il peut pas répondre. il a du mal à soutenir son attention. ما ينجمش يتواصل باش تحكي له حكايه يبدا انت تبدا له شويه ويقص ما ينجمش تقول له عاودها لي ما يتفكرش يقول لك ما نتفكرش والا justement خاطر tout simplement ما ركزش ولا il n'était pas attentif. Il ne semble pas écouter quand on lui parle directement. كيف نحكي له كانه ديما on a l'impression هو مش معانا مش قاعد يسمع فينا. حتى pour les parents معناها كي يكلم ولده باغ اكزومبل تقول له سمعتني قلت لك ولا هو تبدا تحكي وهو ماهوش هنا وقاعد يغزر ايور ولا وكي تقول له هذاك علاش الانتيغي نتاع وقت اللي اون سادريس ان انفون دون سي يو وديما نهبطوا له شويه نقعد على كرسي ونحكي مع ولدي ولا بور لونسينيون ميساش نطبس شويه ونقعد نحكي معاه les yeux dans les yeux pour attirer son attention. Il ne se conforme pas aux consignes ou ne termine pas ses tâches. قد ما نعطيه des exercices ما يكملش ولا directement راني كملت ولا يفسر معناها il termine jamais ses travaux. Il perd souvent ses objets ديما تخوص فارغ ديما ناسي ديما الكراسات تنساهم ضيعهم إلى آخره. Il est facilement distrait par des stimuli externes. أكيد راكم تلاحظوها معناها يتعدى حد قدام القسم صغير يتلفت واحد يرفع صبعه صغير يتلفت. دونك il est معناها facilement distrait. أي stimulation externe تجلب له انتباه ودو فاصون يضيع الانتباه في القسم. Il oublie fréquemment ce qu'on lui dit. Mais en ce qui concerne l'hyperactivité motrice, il remue souvent les mains et les pieds ديما يتحرك حتى انت يقعد يحرك ساقيه se tortille tout le temps. عندهم des manies qui sont bizarres. ديما par exemple يلعب بشعره يطقطق بلسانه معناها عندهم des mouvements qui se répètent معناها pas au point معناها d'être des stéréotypies mais justement pour ne pas se concentrer. Il court ou grimpe partout ديما يجري وديما يتحرك وديما كان فما مشكله في الساحه في الريكرياسيون راهو هو في وسطها. Il a du mal à se tenir tranquille à l'école au travail ou dans ses loisirs. حتى يقول لنا ساعات فما des enfants hyperactifs وقت اللي تعمل له une activité sportive يلقى روحه où il est bien il suit معناها les consignes de l'entraîneur. هذوما même dans les activités sportives et les ludiques ils ont du mal à s'adapter. Ils parlent trop sans entendre. En ce qui concerne l'impulsivité verbale, motrice et sociale, il répond aux questions avant qu'on ait terminé de les poser. قبل ما يكمل قبل ما يفهم directement أنا نعرف الإجابة ويجاوب معناها مش بالضرورة الإجابة. Il a des difficultés à attendre son tour. Il interrompt souvent autrui. Il est souvent exclu du groupe. هذوما صغار ما نلقاوهمش ما تلقاش عندهم des bons amis. تلقاهم يسون ساعة اغريسيف علاش خاطر يحب هو ياخذ ديما باغ اكزومبل ناخذوا الجو لو بلو فريكون الكوره باغ اكزومبل هو يحب ديما عنده الكوره يحب يضرب يحب يفك يحب يجي لول. دونك هذاك علاش il est souvent exclu du groupe. Ils n'ont pas d'amis. Donc quelles sont les causes? Donc les causes sont multifactorielles qui mêlent les troubles
possible d'apprentissage من الحاجات اللي توا بدينا نحكيو عليها كو سوا في تونس والا سورتو البرا هما بدينا نحكيها ما توا بدينا نحكيو عليها في تونس دايوغ سو سامدي معناها السامدي اللي تعدى عملوا l'association tunisienne de la promotion de la santé mentale عملت journée في كارتاج على l'intégration scolaire de l'enfant hyperactif. C'est un sujet qui commence à susciter l'intérêt des scientifiques, voilà, des pédagogues, voilà, des enseignants. Donc les causes sont multifactorielles. Donc d'ordre physiologique, donc les recherches qui est hyperactif avec déficit attentionnel. وقت اللي يعديو هو معناها à l'état de repos وقت اللي يعملوا لهم l'IRM différente du cerveau d'un enfant normal, d'un enfant qui ne présente pas, disons, ce trouble. Donc, c'est d'ordre physiologique, anatomique, d'ordre génétique, d'ordre héréditaire. Donc, la probabilité augmente. Lorsqu'il y a déjà hyperactif, ou il était hyperactif. Donc, la probabilité augmente d'avoir un enfant hyperactif. On parlait aussi des séquelles d'atteinte neurologique في البيريود بريناتال معناها وقت اللي قبل ما يتولد وقت l'accouchement وبعد زاد l'accouchement les séquelles augmentent وقت اللي فما des habitudes كيما الأم par exemple فما une intoxication l'homme مثلا تكون fumeuse فما une souffrance natale etc. ما فماش vraiment une cause مثلا une relation de cause à effet بين هذوما ولا d'avoir un enfant hyperactif. Donc plusieurs causes sont mises en question. L'évolution, selon les recherches, pour la moitié des enfants atteints, les symptômes disparaîtront à l'adolescence ou au début de l'âge adulte. Généralement à l'adolescence, حتى في l'inconscient collectif نتاعنا نقولوا صغير كي كان هيش تو يعقل. Bon, avec l'adolescence, إذا كان ما فماش évolution, إذا كان نقول إذا كان فما une bonne prise en charge, خاطر un enfant hyperactif ou exclu du groupe scolaire, il n'a pas d'amis, il peut développer des conduites de délinquance. إذا كان معناها il a été bien pris en charge, normalement les symptômes vont disparaître. Femme à d'autres enfants bien sûr qui vont garder ces symptômes même dans leur vie adulte. Bien sûr, qu'est-ce qui est mis en cause d'ailleurs ce sont les tant que صغير يقول hyperactif mais في قرايته لاباس ما فماش حتى مشكل ديما احنا كما قالت يوسف on hyper investi la scolarité توا معناها dans le quotidien نتاعنا راس مالنا هما صغارنا بون نقول ميساش مهم في قرايته سافا ما يهمنيش في الحاجات الاخرى même sur le plan psychologique, sur le plan social, sur le plan affectif, madame قرايته ما تمسستش donc ça va, il est sur la bonne voie, sur les bons rails, ما فما حتى مشكلة. Donc bien sûr, il ne faut pas nier la souffrance personnelle. C'est pas facile pour lui d'être rejeté. Par exemple, on ne le nie pas. كانت الدنيا رايده لاباس عليها ودخل جاب جو نسي با كوا ولا المعلمين ساعات فما كيفون لا رومارك غايب هذاك علاش هو اليوم الكلاس هادي علاش اليوم الكلاس رايد دونك عندنا معناها سي نوتر لونغاج كوتيديان مي مالوغوزمون احنا نقولوا ليه ما يحسش وليه و سا بو باسي انابيرسو مالوغوزمون صغير il peut tout comprendre. Donc la souffrance personnelle et la souffrance familiale. Bien sûr, les conséquences sont d'ordre cognitif. Les difficultés scolaires par les déficits cognitifs, les difficultés d'ordre frontal, exécutif. La fonction exécutive se manifeste par des difficultés de planification, d'organisation et d'exécution des stratégies. Par exemple, نعطي تمرين حساب ما يفهمش انا ويلزم يخدم العمليه الاولى والعمليه الثانيه ما يفهمش التمشي المنطقي نتاع المساله لا كومبريهنسيون دان تكست نون بلو يقرا تكست تقول له مثلا عاود لي احداث ولا نظم لي رتب احداث النص ما ينجمش يرتبها ce sont des tâches exécutives. La fonction d'attention est également atteinte. Donc, il va éviter les exercices qui demandent un effort mental. Il ne peut pas suivre non plus les consignes et les directives.
la fonction de mémoire, donc pas nécessairement un déficit amnésique, mais tellement il ne peut pas se concentrer, il est tout le temps inattentif, et la fonction perceptive, des problèmes de saisir les consignes. Dima a l'impression qu'il يسمع, alors que mais il ne peut pas percevoir la consigne. On dirait d'autres consignes pour avoir la réponse. La conséquence du HTDA, c'est l'instabilité motrice, des difficultés sociales, des troubles de l'adaptation, un rejet social, absence des relations amicales et développement probable des conduites addictives et des conduites de délinquance. Et bien sûr, ça peut engendrer des troubles psychologiques d'ordre d'anxiété, une image de soi qui est défaillante, des mauvaises estimes de soi et même une dépression. Bien sûr, le motif de consultation qui au sein de notre société sont les difficultés scolaires. D'ailleurs, même quand le problème d'origine, qui va motiver les parents, يقول لك القرايه. حتى من بعد كي نحكيو في الانامنيز يقول لك والله سي فغي هذايا لاحظته. peu importe le HTDA ولا un autre trouble يشبك ما جبتوش والله يقول تو كي يكبر يرتاح تو كي يدخل يقرا تو يتنحاو المشاكل هذيك الكل. Donc اول problème ce sont les difficultés scolaires. Donc que faire? Bien sûr, une prise en charge qui est multidisciplinaire qui s'impose. أول حاجة لازم un avis médical. حتى احنا كيف يجيونا في اليونيتي نتاعنا نبعثوهم les spécialistes, نبعثوا pédopsychiatre, que soit في عندنا un service باهي برشا في الراجي والا le neuropédiatre. ديما نحترموا le choix des patients, le choix du parent. La prise en charge aussi doit être psychologique, éducative, familiale et sociale. Donc on commence par la prise en charge médicale. Généralement, une fois diagnostiqué, une fois diagnostiqué HTDA, ياخذوا Ritaline. Donc Ritaline, c'est un stimulant qui amplifie la capacité du lobe frontal, responsable des fonctions exécutives, l'organisation, la planification, diminue l'activité physique et verbale. L'enfant qui prend la Ritaline ياخذها ربع ساعة قبل ما يمشي يقرأ. Comme ça, le temps اللي يبدأ الدواء ياخذ مفعول وهو il se calme شوية pour qu'il puisse s'échanger ou communiquer en classe. Donc diminue l'activité physique et verbale et maintient également l'attention. Les antidépresseurs, bien sûr, constituent parfois des options possibles. Les jeunes âgés de 9 ou 10 ans, le médecin y a une association avec des antidépresseurs, il y a des troubles de sommeil, une agressivité proprement dite avec l'entourage familial ou l'entourage éducatif. Donc, les antidépresseurs. La prise en charge psychologique, bien sûr, une évaluation psychologique doit être faite pour avoir une idée sur l'intelligence de l'enfant, sur les aspects affectifs, les aspects personnels, communiquer avec l'enfant, une ambiance de confiance pour des résultats. Une psychothérapie de soutien est nécessaire, bien sûr, avec des séances de relaxation. اللي قائلا ان يسال معناها يقول لك يا اخي يمشي هو ان enfant hyperactif باش ينجم يقعد يعمل كون séance de relaxation. Ben c'est possible وقت اللي يلقى une bonne ambiance نعمل شويه ميوزيك دوز هكايا une fois لاحظوها معناها دونك صغير ينجم يعمل فريمون ماهوش il est aussi hyperactif qu'on le pense معناها يعمل une séance de relaxation يسمعنا يخمم في الحاجات بوزيتيف نطلعوا هكا الانرجي بوزيتيف اللي عنده خاطر اكيد اي انسان مهما كان لي ديفو عنده اكيد عنده le positif et le négatif. Donc c'est ce qu'on fait avec les séances de relaxation. Bien sûr, une psychothérapie cognitivo-comportementale les thérapies اللي خارجين برشا qui visent le changement de comportement de l'enfant et de l'adulte. Ça permet aux enfants hyperactifs d'améliorer leur mémoire, apprendre à mieux s'organiser,
et à gérer leur temps. ينظموا أوقاتهم. Les séances de rééducation, bien sûr, orthophonique et d'éducation spécialisée sont également incontournables. Mais en milieu scolaire, donc, il faut former les enseignants et le cadre éducatif. C'est une grande frustration d'avoir un enfant pas seulement hyperactif, mais aussi un enfant qui est différent des autres. L'enseignant يمشي معناها عنده des problèmes، عنده sa vie personnelle، تلقاه متقلق متنرفز يدخل القسم. احنا عندنا je donne l'exemple le 15 سبتمبر ولا le 16 السنة عملوا معلمة عرفت اللي هي خدت قسم فيها un enfant trisomique. Donc directement le lendemain ما جاتش عدت maladie le temps اللي نحيو الصغير هذاك من انا ما نلومهاش برشا نقول elle n'est pas formée. خاطر travailler avec un enfant qui a besoin spécifique, qu'il soit hyperactif, qu'il soit معناها déficient intellectuel, qu'il soit peut-être surdoué, même un enfant qui est différent des autres, ça suscite en nous معناها une angoisse. Juste une angoisse خاطر مش باش نعرف كيفاش نتصرف معاه tout simplement. Donc, هذاك علاش l'importance باش يكونوا les enseignants كيما les médecins أي une maladie émergente جديدة يعملوا لهم formation. Pourquoi pas les enseignants اللي عندهم بصفة دورية تكوين مستمر على الحالات النفسية والحالات معناها الحالات اللي تنجم تمثل لهم ان ديفي في الخدمة نتاعهم و avec qui ils peuvent pas معناها se comporter. Donc, réorganisation de l'atmosphère scolaire, la place de l'enfant en classe, son rôle. Déjà, وقت اللي انت تجي وتعرف اللي انت عندك un enfant en difficulté, vous êtes préparé وعندك معلومات معناها علمية وطبية ونفسية وتربوية كيفاش باش تتعاملها. هذاك لو بروميير با. انت بينك وبين روحك باش تعمل un projet de travail. أول بروجي هو لا ريورغانيزاسيون دو لاتموسفير سكولير. انا ما نقولش كان المعلم او حتى دور المدير ديجا ملي يدخل للمدرسه. علاش انا نقول لو كادر ايدوكاتيف هي المدرسه الكل هي مختصه باش تاخذ ان شارج الصغير هذايا. ملي يدخل مش هو يدخل يشدوا العساس الساعه زوز كفوف خاطر ما نعرفش شنو عمل ضرب ولا ما طايح كارتابل هو يجري خاطر لي اون روتار ديريكتومون ساعه ياكل زوز كفوف. كيفاش صغير اناج معناها سكولير باش يدخل القسم بعد ما خذا زوز كفوف. هذا راهو موجود ماناش قاعدين نتخيلوا فيه، هذا هو الموجود. دونك هذاك الناس الكل يلزمهم يكونوا بخي باش يقبلوا صغير هذاك يفو لاكسبتي اون طون كوتي ومن بعد نخدموا معاه. La réorganisation de l'atmosphère scolaire معناها لا كلاس نقصوا لو ماكسيموم من الستيمولي اللي موجودين. احنا ما شاء الله تدخل اي قسم لوحه فنيه من المعلقات الملفات من كل شيء معناتها. كيفاش صغير عنده هيبر اكتيفيتي وديفيسيت اتونسيونيل باش يركز لك في القسم هذه معناها حتى بوغ ان انفون كي ان تروف نخليوها اخر حاجه. تعرف في الخارج في كندا باغ اكزومبل مثلا بوغ دي انفون كي اون دي ديفيكولتي سكولير مثلا دي تروبل دابرونتيساج معناها بوغ كي بويس ابروندر لي ليتر الفابيتيك حتى في الدروج يكتبوا لهم لي ليتر مثلا يلصقوا لهم A B C معناها tout un processus une procédure كامله باش المهم يحفظ معناها يستعملوا لو كور الكل الحواس الكل باش صغير يحفظ فضاء كامل باش يحفظ حاجه. هنا سي ان انفون كي فاسيلمون ديستري. انا نعلق له كل هذاك الكل وساعه ما نعرفش انا تليفون يضرب بارون يجي مدير يتعدى عاد وقتها وين اللي عملناه الكوليكتيف اون ايسي لو ماكسيموم ما نقولوش احنا نخليوها اما على الاقل باغ اكزومبل نحطوه لا بلاس سا بلاس مثلا اون كلاس جينيرالمون اللي اكسكلو يقعد على اخر القسم. انا او كونترير نحطو قدامي كي نحطو ديجا قدامي عنده كان السبوره ديجا هذاك ينقل مش بالضروره انا نحي قسم كامل نعطيه دي ريسبونسابيلتي بوركوا با هنا بور رونفورسي سون ايماج دو سوا نعطيه مثلا انت تو شارجي باش تفتح حساب هو الي اكتيف عنده قدره باش يتحرك وعنده رغبه وعنده سي ان بوزوان حاجه ملحه باش يتحرك. بقى انت نوجهها انا انت ديما تفرغ السبوره تفرق الكراسات كوم سا تولي
عنده معناها اون ايماج دو سوا بوزيتيف. خاطر بالحق وقت اللي نحكيو سون دي زونفون اللي سون تريست، وراهو ما فماش حاجه كي فرسترونت بالنسبه لينا وقت اللي تشوف صغير اسونات تقول انت اش مازال قدامك الدنيا توا انت توي كوم سا توي كي تريست. يعني مظاهر الحزن عليه وكل سي تري دولورو ان نشوفها هكا كي peut-être je parle subjectivement mais c'est très douloureux d'avoir un enfant معناها مازال كي شاف الدنيا triste. Par définition l'enfant c'est la joie, c'est l'activité, c'est le bonheur, c'est l'espoir. Déjà dès son jeune âge, dès le jeune âge c'est difficile de voir un enfant qui est rejeté, qui est exclu, qui déprime. Communiquer avec l'enfant en classe. فما des débordements باش يعمل هكا ميساش انا نحكي معاه على خاطر جينيرالمون احنا شنو نعملوا احنا pour un enfant. يا اما نعاقبوه يا اما شنو je l'agresse verbalement, je l'insulte, ou la plus pire, je l'ignore. نحكم complètement. نخليه في اخر الكلاس مي نقول ما يهمنيش يعمل ولا ما يعملش. دبر راسه هكا. هذه هي ديما مانيش قاعده نلوم في الاطار التربوي، يقول خاطر ما يعرفوش تو سامبلومون. دونك كومونيكي افيك لونفون. اذا كان هو عمل حاجه خايبه ميساش خليه يحكي عليها حتى لو نعاقبه. وني با كونتر لا بونيسيون، نعاقبه قبل ما نخرج من الكلاس. ما نخرج كان من معناها فما التصالح بيناتنا. فهمت انا علاش عاقبتك؟ فهمت انت شنو عملت؟ بيان سور مش كل حاجه باش نشدوا عليه كيما اوسي بيان بور لونسينيون كو بور لا مير. معناها شي لوي ا دوميسيل لازم تعمل روحك ما تشوفش وما تسمعش. اذا كان كل حاجه باش نشد عليه شبيك عملت هكاك ما تعملش هكاك راهو باش نوصلوا معناها باش نقعدوا في سيركل فيسيو وماناش باش نقدموا بالكل. كونتونير اي نو با ريجوتي. كان عمل حاجه كان حاب حاجه خليني نحكي نعيط له وحده سورتو مش قدام صحابه ونحكي انا وياه جو لو كونتيان نحتويه. mettre un plan de travail propre à l'enfant. نشوف انا لي ديفيكولتي اكيد عنده دي بوين بوزيتيف اي دي بوين نيجاتيف. نعرف هذا سي تري فاسيل ا دير افيك مثلا 30 élèves en classe وقول تيوريكمون راه اكيد كل واحد فيكم يقول والله يسهل الحديد اما التطبيق صعيب. نعرف التطبيق صعيب اما نعطيه 5 minutes هكا نشوف شنو هو فيه شنو موهوب باهي وفيش هما لي زاكتيفيتي اللي يلقى فيها روحه وانا وقتها جو لانفيستي. دونك شوفوا قداش يطلعوا خاطر سي زونفون عندهم اون تري بون انرجي اي سون تري كرياتيف اون بلوس ما عندهمش حتى ديفيسيونس معناها حرام صغير باش يدير خاطر الي ايبر اكتيف. Bien sûr, donc favoriser ses points forts, le récompenser. ريت لا موندغ حاجه اللي يحفظ باغ اكزومبل انا طالبته باش يحفظ محفوظات طويله باغ اكزومبل حفظ فير ولا دو فير انا جو ريكومبونس صحيت نعطيه ان بون بوان برافو. علاش وسورتو ما نشهرش بيه عمل حاجه خايبه يدخل المدير برعايه المدير تاعي باش نعيطوا لصحابه. فما معناها جو دون دي زيكزامبل معناها يشدوا التلميذ هذاك من بلا يدور به من الاقسام من قسم لقسم معناها 500 تلميذ ولا 600 تلميذ يعرفوا لي بوين فيبل نتاع مالوروزمون موجود. Investir donc leur bonne énergie, leur potentiel intellectuel et surtout leur créativité remarquable. Mobiliser les courtes possibilités d'attention. Pour un enfant qui a des difficultés, des problèmes psychologiques graves, comme les autistes ou les enfants, les psychotiques, ont des moments de communication avec l'entourage, avec leur monde, avec notre propre monde. Donc, elle a الفترات هذيك احنا هنا ماذا بينا الكل لكن كل معلم باللي ينجموا راهو ماناش قاعدين نطالبوا ديما نقول ساهل الحديد اما سي ديفيسيل دو فيفر افيك. نحاول جو جيت دي مومون où là où l'enfant est attentif on active une tâche. Juger autant l'effort que le résultat, responsabiliser l'enfant, minimiser les distractions, éviter les stimuli positifs parasites. Donc, en milieu familial, bien sûr, soutenir les parents, travailler l'image idéale, en tant que parent ou en tant que psychologue, du moment où on a l'idée d'avoir un enfant, je n'ai pas.
دونك ديما عندي اون ايماج ايديال دان اونفون باهي برشا، قراي برشا، مشروبي برشا، مزيان برشا، ياكل بالكدا، يرقد بالكدا. دونك سي اون ايماج بارفيت. دو مومون وين يجي صغير بيان سور باش يجي ليماج هذيك، سا سي سور. شنو باش يبدا؟ باش تبدا حاجات تتكسر كيما لي في دو دومينو، حاجه تتكسر فوقها برشا حاجات اخرى. انا جو دوا فير لو دوي دان انفون ايديال، دون ايماج ايديال دان انفون. ومن الوقت هذاك باش نبدا نجم نخدم مع ولدي. Je l'aime tout simplement, je l'accepte avec ses défauts, ses points faibles, avec ses étourderies, je ne sais pas quoi, je l'accepte. وهذا حتى en classe, j'accepte l'enfant كيف ما هو باللي ديفيكولتي نتاعو باللي بوان بوزيتيف. مش خاطر توا عندنا حتى احنا قبل توا كي نتفكروا ديما القراي هو المحبوب من طرف المعلم، اللي مش قراي ديما ايكارتي. هذيك هو معناها كيف الصغير اذا كان صغير باهي وجاي على قدر احلام ام وبوه باش تلقاه محبوب. سي سكي سون راهو لونفون. انا امي مانيش خاطر ديما خاطر هو شنو هو كيفاش باش يفيق بها صغير من ولديه باغ اكزومبل باللي كومباريزون. شفت ولد عمك، شفت ولد جارة، شفت اللي يقعد بحذاك جو نسي با كوا. دونك الصغير باش يحس دونك يقول لك انا جو سوي با ايمي. وهذا سا ديفلوب لا ديبرسيون شي لونفون. وقت اللي يحس روحه il n'est pas accepté ou il n'est pas aimé, il est jugé ديما نيجاتيفمون. وقتها il développe وقتها تزيد l'agressivité ou l'hyperactivité. دونك لي بارون هذيك على الخدمه الاولى الكبيره مع لي بارون يلزم ساعه يسيد اون ايماج. ويقول لك عاد يبداو عاد يحكيو نهزوا وعمل لي فضيحه في الريستورون، جاوني ضياف واللي ما قالوش وقتها قالوا واللي ما عملوش وقتها عملوا. تمشي بيه ضيف ما بقاش تحب ما عادش يمشيو ولا يسون اكسكلو. معناها وتبدا تحكي عاد مش كان اللي نحن تبدا تحكي قدام صغيرها. واكيد حديثي باش تحكيوا لنا راهي حكيتو ميليون فوا لعباد اخرين، للاخت للام للبو للجيران للانسينيون. دونك هذا هو التشهير بالصغير. معناها هذاك علاش وقت اللي يرى روحه هو ليماج دو سوا نتاعو يرى روحه كان عن طريق النظره هذيك. دونك باش يرى روحه كيما احنا نقولوا سامحوني في الكلمه صغير شكون يقول انا ما نعرفش انا ما نفهمش. دونك il s'adopte l'image اللي نعطيوها له احنا، يتبناها النظره ديك يتبناها وتولي عنده une image négative de soi-même. Donc créer un environnement propice pour une bonne prise en charge. يلزمنا في الدار كل شيء يتقلب. Un enfant حتى pour les enfants c'est valable même pour les enfants qui sont actifs ما شاء الله عليهم وصغار. نقول لهم انا اعملوا اون بيس ساعه نحيوا التحف الحاجات بريسيوز الدنيا الكل مش لازم خاطر اللي عنده صغير لازم يتصرف بالطريقه هذيك. احنا on doit s'adapter aux enfants pas les enfants احنا on les demande de s'adapter au milieu adulte. فرغ له اون بيس اذا كان ما عندكش جاردان، اذا كان ما عندكش ان اسباس هكا بور كي سو ليبير، فرغ له بيت اون بيس عملها جراري وخليه ينقص. شنو هنا المشكله؟ فهمي معناها ابسط ما فما. ماناش طالبين احنا باش تعمل له جاردان وباش تعملها غازون وباش تعمل ابسط حاجه. فرغ له اون بيس خليها فارغه ما فيها حتى شيء خطير وحطها بالجراري اي فوز الي فوار. بيان سور اذا كان انا نحبه باش يقرا باغ اكزومبل نجيش انا قدام التلفزه انا تعبه نحب نروح نتفرج في مسلسلي نتاعي نحطه يقرا بحذايا والتلفزه تخدم. وش فيك تغزر نقول له تتلهي في قراءتك. معناها سي فما حاجات نعملوها كان وقت ناخذوا اون ديستانس ونخموا فيها تو نلقاو رواحنا احنا عندنا المشكله مش صغارنا. تحبوا باش يقرا حطوا دون اون بيس فارغه ما فيها حتى شيء، حطوا على بيرو فارغ ما فيه حتى شيء. انت تنظم باش تعدي النظام هذاك لولدك باش هو يتنظم. organiser un rythme de vie de ses enfants, un horaire fixe de sommeil. لازم كل يوم يرقد التسعة، سي توجور التسعة نتاع الليل. يرقد ياكل السبعة يتعشى السبعة، سي توجور السبعة. لين حتى طريقة مملة ولا حياة؟ نو يولي ان اوتوماتيزم. يولي يعرف الوقت هذاك باش عليه سبعة ديجا يجوع، يعرف اللي يروح وقت اللي دو مومون وين يولي ان اوتوماتيزم. يعرف اللي هو كل يوم من ما 3 ل 4 لازم يقرا كيلكو سوا. معناها هو يهيئ نفسه
نفسيا جسديا وقتها باش يخرج وباش يقرا. بالعكس توا لي زيتود الكل معناها اوبت للروتين هذه للاوتوماتيزم. نعرفوا فما دي ديبوردمون صغير يقلق، انت تتبع نفس الحاجه يقلق، لازم احنا اوني كرياتيف بور شانجي. نجم نعملوا نقولوا تيان تقرا اليوم وغدوه بار لي ريكومبونس، جو مادابت لي فرستراسيون دو لا في كوتيديان. اليوم مثلا ما قريناش خاطر جي فلان غدوه احنا نقراو باغ اكزومبل، والا اذا كان انت تقرا بالكدا باغ اكزومبل ولا تخدم بالكدا ولا تقعد نص ساعه جو سي با كوا ولا تعطي اون ريسبونسابيلتي تلهي خوك ولا اختك، راني انا جو في ريكومبونسي. وجينيرالمون ماذا بينا لي ريكومبونس يكونوا دوغ سوسيال، خرجوا يتفرهد مش شريان، مش نجيب له ساشي مليان ولا نشري لك ديما جينيرالمون دوغ سوسيال احسن حاجه، ولا دوغ لوديك نقعدوا نلعبوا مع بعضنا اللعبه اللي احنا مالوغوزمون امبوسيبل تلقى معناها ما نقولش امبوسيبل مي لا بلوبار دي كا هذاك اللي يصير باش تلقى بو وليد ولا اثنين ولادهم يلعبوا في مونوبولي باغ اكزومبل. جو برون ليكزومبل مونوبولي خاطر لعبه قديمه ولا سكرابل، الوغ كو صغار حتى ما يفهمش اللعبه هو اون فيت علاش يلقى لو بليزير، علاش يبدا يباني فك الاجتماع. احنا لي مامون انا زاد ديما ما نلومش الام خاطر انا ام قبل ما نكون ماذا بها ترتاح من المناش من الماكله. صغير تلقاه يتحرك وهي وراه توكل، تقعد شي ساعه تقول لك المهم كلا. بالنسبه لي انا القرايه كيف ماذا بها الاجتماع العائلي على الطاوله هذيك والثقافه هذيك انعدمت. مالو هي تقول لك انا مرتاحه هاني نرتاح من المهم ياكل هو لا، خاطر فما حاجات اخرى نتبادلوها وقت اللي قاعدين ناكل برشا. النظام اللحمه العائليه الكوميونيكاسيون لا سيكوريتي الامن والامان اللي ياخذهم صغير من البو هذيك ينجم يخدم حتى لو الفايده في الكاليتي، حتى لو يقعد ساعه برك. الام تخدم من الصباح لليل كيف البو صغير اللي كونفي لي غاردوري سكولير والا لي كريش، حتى لو يقعد ساعه برك ميساج ساعه ديك نقعدوها مع بعضنا بعيد على التيلي وبعيد ميساج حتى في الكوجينه اون تران دو مونجي بوركوا با. قلنا او بوان ننظموا له حياته نعملوا له ان ريتم دو في حتى يولي ان اوتوماتيزم. مسيو établir un programme à faire, dresser une liste d'instructions dans chaque pièce. pourquoi pas انا يدخل للصال دو بان صباح شنو يلزم يعمل، نعلق له نشيل المشكل نعلق له ورقه تنساش تغسل يديك، نحطها له كسوا نكتبها له كسوا نحط له التصويره تو تبغوس لي دون تمشط شعرك نعش حاجات اللي يلزم يعملها نعلقها له بوركوا با قدامه على المرايه. مثال في بيته كيف تدخل نحي كابوتك نحي حوايجك البس بيجاما حاجات هكا من النوع هذاك اللي تعاود يعملها بوركوا با نفكروا من غير ما نقولوا خاطر راهو صغير انت تفد من الحديث الام تفد ولا البو يفد وصغير ما يعملش. ناخذوا معناها طرق اخرى باش نعديو المعلومه ويكونوا بيان سور سامبل. مش اسمع امشي للبيت نحي حوايجك وجيب كراسه المحفوظات ومعها كتاب القراءه ما تنساش باش تسكر الضوء. الوغ ما يعمل حتى شيء. نعطيه دي انستركسيون دي كونسيني كي سون سامبل وكل مره تزيدوا تبعثوا للعطار كيف وديما اون لو ريكومبونس يعطيك الصحه تفكرت هذه والله يعطيك الصحه سي بيان عايش ولدي عايش بنتي ديما لو بوزيتيف. Donc procéder à la technique des bons points, dresser une liste des comportements inacceptables et des comportements positifs sans lâcher prise. مثلا هو شنو هي البيس اللي يقعد فيها أكثر وقت؟ كوجينة، salle de séjour، وين يقعد؟ نعملوا un grand tableau les points positifs, les bons points ou les mauvais points. يعمل حاجة باهية نعطيه 100 points ونعمل معاه ان كونترا. إذا كان توصل تعمل 1000 points نعرف أنا شنو يحب باغ اكزومبل، يحب يمشي يخرج للجبل باغ اكزومبل تقول له توصل 1000 بوان راهو نعملوا حاجه باهيه نخرجك باغ اكزومبل. واذا كان يعمل حاجات دي كومبورتمون اناكسبتابل تنقصوا مي تنقصوا بشوي نقصوا 10 بوان باغ اكزومبل وتزيد قد ما تبدا الحاجه غرا. هو يولي يعمروا الطابلو صغير يولي تيلمون موتيفي يولي هو يعمروا الطابلو واحنا نزيدوه بيان سور. معناتها اذا كان عمل حاجه باهيه بالكدا ما توقعهاش خاطر هذاك اللي يفرح الصغير.
عمل حاجه باغ اكزومبل اخته طاحت باغ اكزومبل اخوه طاح يا اخي تو سامبلومون هزو. انت احنا نسمنوه الكومبورتمون هذاك والله يعطيك الصحه شوش عملت نعطيه 100 بوان ونكتبها له قدامه ويرى فيه tout le temps. Donc هذاك ça peut motiver l'enfant vers le positif. Discuter avec lui pour prendre conscience de ses comportements avec souplesse. إذا كان عمل حاجة خايبة نعيط له. Surtout pas ما نعيطش عليه. شفت انت راهي تقول ليش عملت باهي هذاك. دونك وقت اللي انا نحكي معاه نخليه يعني يفهم الكومبورتمون تاعو، يفهم ما يلزموش يعمل شنو وكانوا عمل شنو. réduire bien sûr les distractions، نحيو الانترنت، نحيو التلفزه، نقصوا فيها لو ماكسيموم، ما نقولش نحيو pour ne pas être نقصوا لو ماكسيموم من التلفزه، من لي زورديناتور، من لي جو فيديو، من البورتابل اوسي، من التليفون. دايوغ احنا كان نشوفوا معناها ليفولوسيون دو لاتونسيون معناها عبر الاجيال. علاش احنا صغارنا توا عندهم مشاكل كبيره في لاتونسيون؟ نشوفوا قبل يرى بوه باغ اكزومبل خاطر ما عندهمش دي مويان دو ديستراكسيون، تلفزه، راديو، تليفون، دونك هو باش تلقاه لي كونفي على ناتور، يشوف في عزيزو مثلا كيفاش دون لا ناتور، يشوف بوه باغ اكزومبل كيفاش يزرع، يراقبها معناها يزرع حاجه، كيفاش يحرث الارض، يرمي يحط يبذر معناها تطلع يسقي، دونك تطلع الحاجه يحمر، يشوف معناها ريت يواكب اتونتيفمون مراحل النمو تاع الحاجه. وافيك لو طون معناها تمشي وتنقص توا صغير حتى معناها بوغ افوار اون ريبونس على الانترنت قبل ما يتكلم تجيه الريبونس بالكالكولاتريس باغ اكزومبل، هو تلقاه مازال يعملها وتجيه الريبونس سي بلو فاسيل. دونك لي زيتاب هو توا ريت كوم سي لا انولي لي زيتاب اللي يعملهم بوغ اتر اتونتيف. وهذيك هذيك المشكله الكبيره مع اولادنا. توا احنا نقولوا ليه احنا يلزمنا نواكبوا التطور التكنولوجي باهي صحيح، لكن هذا اكل بري معناها صغارنا توا ما عادش اتونتيف، ما فماش حتى كومونيكاسيون معناها انعدمت كاريمون دي. حتى في وقت الماكله يقول لك جيب لي لهنا مادامني انا نعمل ضربه على الفيسبوك، يقوم يحل يرقد كيف لي جو فيديو كيف ماهوش يلعب، راهو قاعد كل واحد شاد التليفون في تركينه وقاعد ما فما حتى ايشانج فاميليال والا افيكتيف افيك لي بارون. بيان سور لازمنا نبداو برواحنا قبل ما، اذا كان انا نحب نحي التلفزه نوري لولدي اللي انا نحيتها التلفزه، اذا كان نحب مش انا نقول له لا انت ما عندكش الحق انا نعمل ضربه قبلك ساعه بالحق، خاطر اذا كان انا نحب وانا نكون ان موديل بور مون انفون لازمني انا نصلح لي كومبورتمون تاعي قبل ما نطالبه هو باش يتصلح. ودايوغ هما ان سارتان طون يقولوا هي لك شبيك انت ممكن من الاول لا يحشموا باغ ريسبي مي ان سارتان طون باش يقول لنا. Donc réduire, être créatif pour changer les stratégies à suivre. إذا كان قلق وإذا كان حسيت هما ينجم يمل مسيو تيلمون كل يوم نفس الحاجة، أنا لازم يكون عندي ليماجيناسيون باش نبدلو، باش نعرف حاجات اللي يحبها، ندخلو معايا كوجينة باغ اكزومبل، إذا كان يحب بوه يخرجوا معاه يفي لي كورس هو هكا حاجات هو جو لوي دون دي ريسبونسابيليتي باش ينجم يعملها. Bien sûr, تكون la prise en charge sociale. Il faut encourager l'enfant à nouer des relations amicales qui sont positives. خاطر الصغيرات هذوما ما عندهمش صحاب، أنا نشجعهم يجيبوا صغيرات من الأول نبدا بالانتي جروب معناها زوج ثلاثة اللي يعرفهم مثلا سي كوزان وسي كوزين، ومن بعد بتي بتي نشجعوا باش يجيبوا يخدم في الدار، يجيبوا ولاد هما يدخلوا مع هكا سو تيب لا. enrichir le quotidien avec des activités ludiques. نخصص لنا كل يوم عندي نص ساعة نجي نلعبها معاه ولا نقرا له قصة، حتى راهو كبير شوية 9-10 سنين راهو يحبك القعدة بحذا بوه هكا في الفرش قبل ما يرقد باش يقرا قصة. معناها فريمون سي ان مومون تخيلوه احنا دو بليزير بوغ ان انفون، حتى لو ايبر اكتيف باش يقعد معاه هذاك هو سي ان اوتوماتيزم يتعود قبل ما يرقد، سي ان ريتويل دو سومي. زعما انت صغيرة اذا كان تيلمون ايبر اكتيف ويقعد لك يقرا قصه سي نورمال، سي كو هو الي ايبانوي يتروف ان بليزير وقت اللي بو سي افيكتيف بالنسبه ليه. و جو دي بو معناها جو دي لو بارون لوم ولا البو،
خاطر توا يا حبذا البو يدخل في العلاقه الدويل بين خاطر هي جينيرالمون الام هي سي اون ريلاسيون دويل entre l'enfant scolarisé الام هي تقري الام هي avec mes respects les pères bien sûr اما جينيرالمون خاطر الام تحرص اكثر توا عندنا des mères de plus en plus poules معناها ماذا بها كل شيء مريكل تلبسوا هي ما تعطي دايوغ ils sont pas autonomes تقع 6 7 سنين 8 سنين ماشي يقراو خيوط صباط محلولين خاطر امه نسيت باغ اكزومبل ما ربطتش ما يعرفش يلبس كابوتو خاطر الي بريسي بار لو طون دايوغ هذا انا نتصور فرويد اللي حكى عليه en 1900 لا باثولوجي دو لا في كوتيديان نعيشوا فيها توا سي لا باثولوجي دو لا في كوتيديان تخيلوا هذا شنو هي الاجيال اللي بتجي قدام 9 10 سنين ما يعرفش يلبس كابوتو ما يعرفش يحط سنيه ما يعرفش يغسل صباطو ما يقراش وحده كان انت اقرا انت تعودها 1000 فوا وما يسمحهاش لازم قاعده بجنبه علاش هذا اون با فافو احنا اللي اون فيت احنا دورنا احنا باش نعطيو لوتونومي لصغارنا Donc des activités sportives régulières sont très bénéfiques bien sûr, ça contribue à gérer l'agitation, réguler le sommeil et favoriser l'image de soi. يا حبذا نشوفوا في سبور انا واللي يحبوا احسن احنا سبور بيان سور هي الناتاسيون اذا كان انت معناها المنطقه فماش ديك لي زار مارسيو بوركوا با الكاراتيه هكا حاجات هكا دونك اي اكتيفيتي سبورتيف باش تكون باهيه. Donc pour conclure, je conclue, donc aussi bien l'enfant hyperactif que sa famille sont en souffrance. Un travail sur soi, aussi bien pour les parents que pour l'enseignant, est important. C'est pour faire le deuil d'un enfant idéal et parfait et d'un élève aussi idéal. Accepter l'enfant en tant que tel, avec ses difficultés, avec ses points positifs et négatifs. Demander de l'aide. إذا كان أنا حاجة ما نعرفهاش جو لا نقول راني ما نعرفش. كاريمون دي ما نعرفش نتعامل مع صغير بالطريقة هذه. Ou c'est beaucoup plus simple, معناها que نخليه en classe où je l'agresse. Et renforcer son estime de soi et surtout respecter l'enfant et ne pas l'insulter. Juste بهذه بس نجم حتى ما تقريهوش نجم ما تقبلوش en classe مثلا بالديفيكولتي نتاعو il faut le respecter احترموا كتلميذ و ne pas l'insulter راهي ما فماش حاجه معناها تاثر في الصغير قد ما تحقر ولا تعطيه تقولوا حاجه tu l'agresses verbalement قدام صحابه. Vraiment, ça peut créer des difficultés, des sentiments de tristesse ou des sentiments qui sont négatifs, où une énergie qui est négative. Voilà. Et merci pour votre attention.